نحكي لكم في هذا الموضوع. يعني احنا جماعة السيارات كامل نتعاملوا فيه، جماعة الله يربح يقول لك خلي لي سيارة ومن بعد يجي وما يجيش، والحكايات هذيك باش نكونوا في الصراحة خوتي، الله يربح راهي تكون بالصوارد، اللي يجيب بصواردو الاول هذاك هو مول السيارة. كي نديروا offre، كي تكون سيارة جاهزة ولا جاهزة للشحن ولا في الصين، اللي يجي الاول، parce que نحطوا les affaires soit moins 3 ans، اللي يجي الاول هذاك هو مول السيارة. اللي يحب الله يربح يدير versement، اللهم بارك. اما هذه الله يربح تاع الكلمة وما الكلمة وامورات هذيك، ومن بعد قال لي خويا وقال لي جاري وقال لي صاحبي، نيفيتيوها خاوتي هكا باش نكونوا صريحين ونروحوا بعيد، وكما نقولوا الصح هو الصح، هذاك هو اللي يدوم، ما يدوم غير الصح. ما لا هكا خوتي نتعاملوا، وسمحوا لي خوتي الله غالب، parce que كاين جماعة يمد لك كلمة ومن بعد يدور عليك، يجيك السيد بالصوارد تقول له ça y est ربحتها، ومن بعد الاخر يقفل، ما يسمعكش بك، خلاص يقفل التليفون. سما باش نيفيتيو الحكايات هذو، حبيت خويا العزيز نخلي لك سيارة، نقولوا تبعيد جاي من بعيد، دير versement CCP، كيما نقولوا مبلغ صغير نحكموا لك به السيارة، ربي ورحمته الله يربح. اما تاع الكلمة وما الكلمة حبسنا نتعاملوا بالكلمة خوتي، اللي حبس الله يربح راهي تكون بالصوار، اللي يجيب الصوار الاول مرحبا به، اللي verser الاول هذاك هو مول السيارة. بارك الله فيكم وشكرا على تفاهمكم.